يا هلا والله شباب، لما يخطر على بالك اسم عمر احمد، اول شيء بيخطر على بالك واحد راعي فتوحات اسلامية، الاندلس، الدولة العثمانية، يعني كان هو قائد هاي الدول فرضيا. يعني لو واحد اسمه عمر احمد انا بتوقع هيك شكل، واحد طويل معضل، طول بعرض معضل، كله six packs، معضل bicep قد راسي، هيك بتخيل اسمه عمر احمد. بس شو رايكم لو جبت لكم عمر احمد من سان فرانسيسكو؟ ما تنسوا ال like وال subscribe وال share وال comment واي شيء بيضحك ابعتوا لي اياه، لانه عم بفكر اعمل سلسلة عن اعمل reaction ات على اشياء بتضحك، واكون يعني انسان هيك يعني زنخ. انتم بتحبوا الزناخ، انا ما خصني، ما خصني، ابعتوا لي. شو هذا البنطلون الخرائي يا عمر احمد؟ هذا زي البنطلون اللي لما طلع style ات البناطيل المخزقه، كنت اطلع ببنطلون مخزق، يعني مو مبينة ركبتي، مبينة فخادي، مبينة ضيق. بعد فترة بمسك امي بحكي عم تشطف بشو؟ عم تشطف بالبنطلون. حكيت لي مخزق، حكيت لها يا امي مش مخزق، هذا style يما يما، هذا style يما، هذا style. هذا جايب لي اياه مع حزام، يعني فخده من كتر ما هو مخزق في عندك خزق كبير. طب يا اخي لحيتك، انا هلا لحيتك، انت مبسوط حالك يا سان فرانسيسكو؟ اذا كان في بنات بيحضروني اطلعوا برا الفيديو لك ولا حريمه. واذا انتم شباب خليكم بالفيديو، هذا الفيديو راح يكون تعليمي. شو راح نتعلم اليوم يا عزوز؟ راح نتعلم كيف نسوي piercing. Don't try it at the home. Hello Don't try it at the home. everyone. How I hide all my piercings. It's كيف بيغطي الخوازيق اللي بوجهه؟ خلينا نشوف. be crazy. Let's be crazy. I will do eyebrow piercing. He will do eyebrow piercing، يعني piercing بالهوايب. First, I'm قبل كل شيء يا شباب لازم تعقم ايدك لانه بيجيك التهاب. انا بشرتك، ذنبك على جنبك، بدك هذا هذا مالي خاص. مبين انه قاعد بغرفة ستي من تحت لتحت. Guys, don't try it at the home. انتبهوا ما تسووه at the home، سووه على سطح بيتكم، لانه at the home ما ينفعش تعمل حاجة زي كده. I'm piercer. I'm a piercer. He's a piercer. He is piercer. He is a piercer. Piercer. أنا واخد كورسات وعندي خبرة. هو واخد كورسات وعنده خبرة بالخوازيق وعم بيعلمنا كيف نتخوزق بحياتنا نحن كشباب. Okay, now how I hide all my piercings. يعني هذا كله مسويه من تحت لتحت مشان اهله ما يمسكوه. My septum piercing, that's easy. هلا انا راح اورجيكم كيف بيغطي ال septum piercing. Just كان في بنت مش فاكر اسمها، حط لكم اسمها هنا، كانت طالعة بتقول smiley piercing صعب انه يتدارى وكده. I have a smiley piercing. عنده واحد هون يا شباب ما مخلي خزق بوجهه الا خازقه. لو بجيب مغناطيس من 200 كيلو متر راح اسحبه بقوة الجذب المغناطيسية من كتر ما فيه حديد هذا. That's my first piercing. هذا اول piercing سواه بحياته اللي هو هوني. Is hide. مش هيجرح اللثة، مش هيعوركم، مش هيعمل اي حاجة. و لو عوزتوا ترجعوه هيرجع. If you have a helix piercing like this, if you have a curly hair, is hide. شوف انتم شباب اللي عندكم curly hair، اول شيء بتسووه is hide، يعني بتتخبوا، بتضلكم متخبيين لحتى الله ياخذ امانتكم. يا غبي ما بعرف شو اسمك انت، لو متت وهيك كلك مغناطيس، شو بدي احكي عنك يا اخي؟ وهيك صعلوق وزي الدرك. خلينا نشوف. How I hide my eyebrow piercing. هلا بدنا نشوف كيف بيخبي ال eyebrow piercing. This متعور or something like that. نفس هو ما اظني بخبيه لانه في piercing، انا اتوقع بخبيه لانه بضل ياكل قتله يتبكس، كل ما يطلع على الشارع يرجع البيت متبكس، يطلع على الشارع يرجع البيت متبكس، يطلع على الشارع يرجع البيت متبكس، ولعت معه قعد بغرفة ستة، صار يسوي هال tutorial ات الخرا. لو زخوه اهله مثل ما قلت لكم راح ويخلوه عض جير السيارة. خلص ما حكي اكثر من هيك. نفس البنت كانت بتقول تخبوا ال eyebrow piercing لو شعركم طويل بال glue بتاع الرموش، but I think it's not safe because glue. ال glue is not safe because glue. واذا شعركم طويل ما تعملوش زي كده، ممكن تغطوه بال glue. يعني في كثير اشياء ممكن تسووها لتخبوا ال eyebrow piercing تبعكم، لانه اذا عندكم eyebrow piercing اكيد your papi and mommy ما راح يقبلوا لهذا الشيء، الا اذا انت عندك papi و papi، والبابيين بيحبوا ال papi تبعك، وانت ما في داعي تغطي ال eyebrow piercing لانه عندك papi و papi، وهدول ال papi papi جابوا واحد متخلف زيك. جوزي مات، جوزي مات في اليوم اللي هنحضر فيه الشنط عشان نطلع مصيف. بس مين مش هيبقى موت وخراب ديار، ده الجو حر نار، ده انا دافعه فندق ب 30000 جنيه عشان نطلع، قعد ينبر ينبر ينبر، مش عايز يطلع مش عايز يطلع لحد ما طلعت منها خالص. انت طلعت منها خالص، بس انا هاخد العيال وهطلع، لما نرجع بقى نبقى نشوف بقى هندفنك ونلبس الاسود ونعيط. ده انا جبت مايوه هادية يا خالد ب 4000 جنيه. ده انا محضرة شنطه المكياج، هحضر شنطه المكياج واخد العيال وهمشي. ليش شنطة المكياج تبعيتك على شخصية جيك من وقت المغامرة؟ شوفوا جيك، جيك هو بحد ذاته مصدوم انه اجى على شنطة واحدة مثل هيك، بنت ما شاء الله عليها، بنت اصول حرام، يعني مكتوب حتى بال comment لا بنت اصول صحيح. انتم مستوعبين كيف زوجها بتركها وبيموت؟ دافعة 30000 جنيه للفندق، يعني خلينا نحسبها، دافعة 2275 درهم، يعني 2275 ريال على فندق، ودافعة على مايو 4000 جنيه، يعني حوالي 300 درهم او 300 ريال. انت كيف بتموت يا حمار يا زوجة؟ شو السبب اللي خلاك تموت هلا؟ انت غبي، دافع فندق بعد تطلع بتروح بتموت. اكيد ما راح تلبس لك الاسود وعندكم اجازه هلا تطلعوا شهر العسل وما بعرف شو. جد الله يسامحك انك متت قبل بكم يوم. احترمي زوجك يا عبيطه يا بنت اصول. انا ما تنرفزت غير على موضوع شنطه جيك. شو جاب جيك عندك؟ اموت واعرف. كنت بالدار عم بكبس شعراتي وإذ وقع على رقبتي واحترقت، انشعطت هون وهون، كتير متضايقة، كتير معلمات، بس بيروحوا بروحوا. المهم كنت عم بكبس شعري وقع المحليك هيك هيك واحترقت، احترقت، احترقت. مش مشكلة، حلوة حلوة حلوة، أنا حلوة. شو شفت هلا؟ شو شفت؟ في شيء غريب بساهر، انه صرت اتربع، انا صرت قاعدة عربية خلاص، خلاص حبيبي، قاعدة عربية، قاعدة عربية معناته خلاص انتهى الموضوع. تعليقي البسيط على موضوع ساهر منذر، انه ساهر انت غير انك انه عم تستغبي الناس. طب انه اسمك ساهر منذر يا اخي، حولت كل شيء يا اخي، حتى خليتها بحالها، ما خليت شيء بحاله. طب غير اسمك سهورة زي شيء زي هيك. وشكرا على التفصيل الممل. كان بكل بساطة فيك تجي تحكي انه السشوار او ما بعرف شو اسمه وقع على رقبتي وانتهى الموضوع. ليش انه يعني وين التفصيل الممل؟ هي السالفة كلها على بعضها بيض، كلك على بعضك سالفتك خرا. والشيء الثاني اللي براسي هلا، هي مبينة مو حرقة، يعني كيف عم تسشور ووقع هيك؟ انت فاهم انه مش منطقية. مين الحمار؟ مين ابن الغبية؟ مين ابن الكلب ابن الحرام اللي يجي بيجي بيقرب منك، ان كان ذكر ولا ان كان انثى؟ ما بيعرفوا شو وضعك انت، شو جنسك انت. ما بطل حتى الالوان الملونين بطلوا يعرفوا انت باي لائحة بيحطوك فيها، من لائحة الخرا يمكن يحطوك. مين؟ وبس والله شباب، وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوا ال like وال subscribe، واذا عندكم اي شيء بتحبوا اطلع احكي عنه اكتبوا لي اياه تحت بال comment. ومثل ما حكيت لكم، سووا لي mention ات او ابعثوا لي فيديوهات او صور memes اطلع اضحك عليها، اسوي شيء، يعني اعمل حالي انه واحد مش زنخ كثير. والله يا شباب انا جد ما بعرف ليش بضلني بسولف كثير، بس بضلني بسولف كثير هيك بحس حالي انه مريض، ممكن فيكم تحكوا. وبس والله، مع السلامة.